كوكو ميزامي الزول في اللون. مساء الخير ميزابوني ميزامي ما فامي. بون ساقي ونتفكر الوصفه. الكسكس غوايال دونك الا قضيه لي دقس تمرقس توكد اون بار دو بولي سوا لا كويس او لو بلون دو بولي هاتانو كي شي طيح لا فيوند. بون واقي كسكس غوايا سافي دير وين يزمرن هذايا مي لا صوص تو لا بريباراسيون سا ريست لا ميم شوز. المرقازه ترد واحد صديق له ماشي وكذا لا صوص. فوالا البولي او ديبي ترد شويه وسقي ومن بعد تكسط ابخي ترد ديال الفوق ناخذ المقله. دونك ثاني ناقص ياكل الخضره الحمص يسميش لا كورجيت اي اوسي الكرافز ترد ديال الصوص. دونك ثورا ونتفكر لي زانغريديون هذا انا شكيت. ما شاء الله ما شاء الله. دونك دي فوا الكسكس زمرضه تخدم مايله تغصفهم رابيد كون ويما تبريباري من تاسيلت دي ليغوم تالمون لي ليغوم تا وين دافو سيتو الحمص نينا قاديوب ديال كوكوت بارفوا و دي تاسيلت مي تعطيل. الوغ كايني تيكل كي خدمه جيتي اون روتار دونك فعطلا غدي الخضره ني دونك كم خدمه سلخصا الكسكس سكسو ريغد لا بولوار اماني حمان اماني رغان ومن بعد تسرد الكسكس ني اندو سا ديبون لي ميزور دو ميزور على حسب تا واش تنون. ترد اون بانسي تاع شطح الملح وكذا ان كويير سوب دويل. لي بريفيرابل دو لويل دوليف مي فو كوبي بارطاجي ان بو نفس النفس. ومن بعد ان فوا الكسكس ني ثريط ديال غدفصي ديال الريسيبيون تدمض لا بولوار ني مير غاكن تسرقط داخل الكسكس ني اما يعومد اما يتولد يعومد تحفصد ومن بعد تجطاك دو كوتي هذا يسو اين فوا يسوايك يغال داكاوان استنى تشطح الزيت وزمر ليجيرمون كيا كافي الريت ديال الميكرووند 3 مينوت ابري 3 مينوت ما الا تبغي ترنوض 2 مينوت اثن الكسكس نينم يبا. دونك ثورا راني غير نروح اثن تسيلت ياكل لي ليغومات تباين ياكل ليا تباين او ندفكا كان ثورا لي زانغريديون اي ناقا ترد توجور الا تزورد الفصل تكزمط امنسي اترابيض ان طوماط تكزمط تخشرد بيان سور زروديه تخشرد تكوبي اون باتوني باسكو زروديه لقيتي لي اون باتوني ما هي با ترو لو تنوض واقي سي فاكولتاتيف توجور واقي تجط ذنكارو ما الا تبغيض ومن بعد واقي تقلوض بيان سور تقلوض نغا دير الفور شوا مشوي. فوالا تدمض دو كورجيت تدمر كيني سون اوبليي الكرافز سي تري امبورطون ديال الكسكس كايني تا بطاطات تجي تاكلنا تفسيل داخل البويون. ومن بعد او نديني غدا غني ناستيس نكوني القبايل لا ابخي عرفان ياكل الموند دونتيي كل يوم شو يحمل. بون زعما ترد الخضراير كلها نيم تسيتير زروديه تخسايث اون بون دو تير لونيون ابخي لين وقاد نسبوين سلفت ترد اللفت 2 و 3 و سينو ما الا ترد اللفت نكون ترى اللوفيان المونشتو ثينا اللوفيان المونشتو ثينا فريمون تلها دايوغ غلايث ثينا ذا انا شكيت ترد تازاك وحده تصفورت ومن بعد ترد دي الميلونج ان فوا تبغي تكملو كذا لاصوص. اي نوبلي با ترد واحد 3 برونش دو سيلري تدمض شطوح نين لا برونش ني تاع لي فاي ترد داخل الميلونج. دونك الكرافز بيان سور الكرافز ترد ان بو ذنكارو باسكو تبوي به وكتخسايث. فوالا لي ديرني مازالو ديال الزمرة تجط
ومن بعد ما إلا تغصبوض ايتو تعيط على الحمص ايتو زمرض راك ميدي باني توجور واكي الحمص ني فوالا. نوبلي با بيان سور تحمصض البصل ني ترد شطحن الزيت الملح الفلفل الافريكان نوبلي با البابريكا الفلفل الزكوار كاينو ترى غير راس الحانوت زيكو ترانا راه ميثونا ما تبغيض واقي ياكل سلفغينون فاكولتاتيف راس الحانوت اشون كاين يتسرع مي قريب هذيوب اسرع شطح الكيمه هكا كان اون بنسي دغات تغيمي كن لا سافور نينس ابري واقي ذا الفغينون كل يوم شو يحمل فوالا. ومن بعد اون فوا يبا اكسو مني تحمصتوك الفصال اترضى سقي امان ما يعومد اين فوا يبا الحمصني ترنوض الخضره مي زرو ديال الزمرده ترد باسكو زرو ديال تاع الطيب ايوا كاع ترد اون بروميي اوسي خاصها ديفسي معليش باش تفرا كاين لا صوص ايبيس فوالا. دونك اين فوا يبا مثلا ذاكي داين يبا خلاص. دونك هاد الدماغ كان واش هاد الدماغ كان ليجيرمون ان بو دو صوص ليجيرمون باسكو ريغاس. دونك الكسكس ني رويال اين فوا ثريض يركل اين فوا ثريض ياكل ثان كارنيت تمركاز ثان ان بولي اون كويس ابري شطح بوكسوم وكذا لي ليغوم لو بلوز امبورطون سي دي ليغوم فوالا. اي الحمص ديال الكسكس سي بريمورديال الا قضيلي ابري هاثان ترم شطح المرقه هاثان ترم شطح المرقه هاثان اتشم صحنون فوالا تتشم فريمون. ومن بعد روميين جوستومون مثلا كاع دواكي حملن كورنيشون وين يبغانا هاثان نوني حملن لابيريتيفات كزمطاك نو اون كوب ترد الكوردون ني تجينا كان مي ما ذوالي نتا مرقص داكي حملنا عبوض نسن مي لا فوالا. دونك وندينير تنميرث ان شاء الله تعجبكم الوصفه هاكي فوالا. الكسكس رويال دونك سي مونديال الكسكس يوسد سي كذورر البربر فوالا. ومن بعد سا سي بروباجي l'Afrique noire l'Afrique du Nord après ça c'est propagé au monde mondial c'est voilà c'est une chose فرحن الكسكس هاكي زيك ترنت كان زيك فوالا كوم لي بات كوم سباغيتي. دونك ترن لا صوص بوكو دو صوص ان بو دو بوا شيش ان بون دو تير برونجي داخل فوالا صحاب زيك ذاياكي زمرن ادخدمن. دونك je vous souhaite bonne chance voilà. ما تعجبكم الوصفه ياكي n'oubliez pas le pouce voilà. je vous laisse admirer le repas ياكي صحة نون تنمير تنون الزول merci beaucoup.